السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله هاد الحصة هادي ديال الطريقة ديال سنيكرز. تبعوا معايا الفيديو والطريقة ان شاء الله من الاول حتى الاخر، وتبعوا معايا الفيديو مزيان. بالنسبة لهاد الوصفة غنحتاجو الكادر ديال 60 على 40، نحتاجو فيه 900 غرام ديال ال chocolat noir، و 900 غرام ديال الدقيق، 900 غرام ديال السنيده، 900 غرام ديال الزبدة، 12 بيضة، شوية ديال ال vanille، 45 غرام ديال الخميره، خميره كيماوية. كناخدو البيض كنحركوه مزيان، كنزيدو معاه السكر. الطريقة هذه سهلة بزاف. هاد الكادر هذا كما قلت لكم ديال 60 على 40، اللي بغى يدير قل من 60 على 40، اللي عنده الطاوه قل كيديرها كيقسم الوصفة على جوج. بالنسبة لهذه الشوكولا مع الزبدة كندوبوهم بجوج وكنخويهم في الخليط اللي فيها السكر والبيض، كنحركوهم مزيان بحال هكا. كنزيدوهم الدقيق دابا، كنغربلو الدقيق ديالنا باش ما يكون شي حاجة اللي فيها الحبيبات يتحيدوا، ونحركوه مزيان بحال هكا. بالنسبة للدقيق فيه الخميره وفيه vanille poudre. صافي كنخلطوا المكونات ديالنا كاملين باش يندمجوا مع بعضياتهم، كنحركوهم مزيان بحال هكا، متخاف من والو، كنحركوه مزيان. بالنسبة للطحين باش يتحرك مزيان، باش الا كان شي حبيبه ديال الدقيق يتحيدو، كنحركوه مزيان بحال هكا. صافي كناخدو دابا الكادر والطاوه، لاطا اللي غندير فيها اللي غنطيبو فيها ان شاء الله، كندير لها papier cuisson carré ديال طيب بحال هكا. كناخدو الكادر ديالنا كندير لها الزبدة على الشكل، اللي عنده داك الطاوه اللي غارقة شوية يديرها. كناخدو الكاغيط، اللي ما عندوش كيدير بحال هكا. كناخدو الكاغيط، ملي كندير الزبدة للكادر، هذا الكادر ديال 60 على 40، كنلصقو به داك الكاغيط باش ما يخرجش ليا الكيك ديالنا. صافي كنديروه في الطاوه بحال هكا و كنقادوه مزيان. دابا كنخويو الخليط ديالنا كامل بحال هكا. صافي دابا كنقادوه بال spatule، كنقادوه مزيان باش ما تجيش شي جهة طالعه وجهه هابطة، تكون خص يكون مقاد. صافي كنقادوه بحال هكا وكندخلوه للفران 160 درجه مده 25 دقيقة. صافي ملي كيطيب la brownies ديالنا كنخليوه يبرد. كان دابا الكريم ديالنا اللي غنديروه الفوق، كناخدو كيلو ديال الشوكولا و 800 غرام ديال الكريم. كندوبو الشوكولا وكندير لها 800 غرام ديال الكريمة سخونة، وكندير لها 250 غرام ديال الزبدة، الزبدة اللي كناكلو الزبدة مزيانه، وكنحركوهم مزيان بحال هكا، كنحركوه مزيان. الشوكولا دابا الشوكولا درناها دايبه وكنزيدو عليها الكريمة سخونة. صافي ملي كنساليوها كاملة مع الكريمة والشوكولا اللي كندمجهم مع بعضياتهم، كنزيدو عليهم الزبدة هي الاخرى. من بعد كناخدو داك البرونيز ديالنا ملي يكون بارد، كنكبو فيها داك الكريمة اللي صايبنا بحال هكا. حاولوا ما تخرجش لكم من الكادر في الجوانب ديال الكادر، حاولوا ما تحيدوش داك الكاغيط اللي درناه في الاول، ما تحيدوش باش ما تخرجش لكم في الجوانب. ولا من احسن خليو الكريمة تشد راسها شوية عاد ديروها في الكادر، عاد تقادوها مزيان في الكادر. صافي كندخلوها ل congélateur دابا تيقصح. الطريقة ديال الكراميل اللي غنحتاجو 900 غرام ديال السكر حبوب، السكر سنيده، 900 غرام ديال ال chocolat au lait، 500 غرام ديال الجليكوز، 600 غرام ديال نسلي، 400 غرام ديال الكريم سائله، 400 غرام ديال الزبده. كناخدو السنيده والجليكوز كنديروهم حتى يوليو كراميل. عندي كنخليهم حتى يعطيو الدخان، راه الا عطاو الدخان كيعطي واحد المرورية ديال الحريق. كنزيدو الزبدة، خصنا العافية تكون مهيلة من الاول. كنزيدو الزبدة كنحركوه بحال هكا مزيان شوية، كنحركوه مزيان بحال هكا. ملي كندير ليها الزبدة كنحركو، كنزيدو الكريمة. بالنسبة لهاد الكريمة هادي كنسخنوها شوية، اللي هي غنزيدو كنسخنوها شوية، ضروري تكون سخونة، ما نديروهاش باردة باش ما تبردلناش السكر. صافي كنحركو مزيان بحال هكا. راه الا سخنتي الكريمة ما تخاف منه والو. كنحركوها شوية بحال هكا والعافية تكون مهيله. صافي شوية كنزيدو على هذاك النسلين حتى هو حليب مركز، كنحركوه مزيان حتى هو وكنخليوه واحد شوية حتى هو نشوفو داك الكراميل كيطبخ. نتوما لاحظوا معايا بحال هكا. صافي تنديرو ليسين، كنحركوه وكنخليوه، كنحركوه تكون العافية مهيله حتى نشوفوه تيطبخ شوية. صافي كنحيدوه، كنزيدوه مع chocolat au lait. غير تيبدا كيطبخ بحال هكا باش يجيكم كراميل زوين ومعلك باش يتجبد مزيان. خصكم تبعوا هاد الطريقة هادي. صافي ملي كنحيدوه فوق البوطه كنديرو فوق شوكولا وكنحركوه بحال هكا مزيان. اللي عنده ال mixeur كيضربو بال mixeur. صافي دابا سالينا الكراميل ديالنا. اللي عنده ال mixeur كيضربو بال mixeur بحال هكا، كيضربوه شوية بال mixeur باش الا كانت فيها شي حاجة تحيد. بعد ما كنصايبو كراميل ديالنا كنخليوه تيبرد، كناخدو بما برد حتى هو البرونيز ديالنا تيبرد، تنخليوه 24 ساعة بحالو بحال البرونيز حتى هو. تنقطعو بيه les bandes، كنعبروها في داك languette بحال هكا. صافي كنقطعوهم بحال les tranches بحال هكا، كنقطعوهم بحال les tranches. كاين اللي تخرج فيه في هاد les bandes هذا 9 les bandes ولا 10 ولا 11، من احسن تخرج فيها 11 ل 10 حتى ل 11 بياسه. بالنسبة للكراميل ديالنا ملي كيكون بارد كيجي بحال هكا، ملي كيكون قاصح بزاف كنسخنوه شوية، كنسخنوه واحد شوية. ملي كنديروه في الثلاجة كنلقاوه قاصح شوية، كنسخنوه ما يكونش سخون بزاف، غير بين وبين، حيت الا سخون عاوتاني غيرجع كيف كان. خصنا ما نسخنوش بزاف، غير يبدا يبان فيه داك كيخرج من la poche. صافي كنديروه في la poche ديالنا. يمكن لنا نديروه بحال هكا، يمكن لنا نديروه بحال هاد الطريقة هادي اللي غنوريكم ثاني مرة. غادي درنا ليهم بحال هاد الطريقة هادي. بغيتي دير لنا الطريقة عاوتاني بحال هكا، كدوز عليها الخط بحال هكا، كون غليظ شوية. صافي كدير لهم بحال هكاك، طريقه سهلة بزاف. غير حاول تبعد la poche في الكيك ديالك، في ال tranche ديالك، ما يكونش باش يجي غليظ شوية، يكون طالع شوية، ما يكونش رقيق بزاف. تبعد la poche من ال tranche باش يخرج مقاد مزيان. صافي كدير لهم بحال هكا، وكدير البندق كما noisette اولا اللوز، اولا على حسب الاختيار ديك اللوز، اولا بغيتي دير كاوكاو كديرو، ما بغيتيش دير كاوكاو كدير noisette، كدير اللوز. اللوز يكون ضروري يكون محمرين، ضروري نديروهم في الفران تحمروا شوية عاد نديروهم، ما نديروهمش خضرين. صافي كنقادوهم بحال هكا. صافي من بعد ملي كنساليهم كندخلوهم لل congélateur واحد 10 دقائق ولا 20 دقيقة بما يشد داك الكراميل مزيان راسو، باش الا درناهم في سميتو بحال هكا، الا درناه في الشوكولا باش يبرد دغيا. ردوا معايا البال كيفاش كدير لهم بحال هكا، كتمسح داك التحت ديال باش ما يهزش لينا الشوكولات بزاف، كنمسحو الفوق وكندير ديك البلاصة اللي ما فيهاش الشوكولا. بغيتي دير le cure-dent، الا كيكون قاصح مزيان كدير غير cure-dent واحد، كدير ليه بحال هكا باش تمسح ديك الشوكولا باش ما تطيحش مزيان، كندير ديك البلاصة باش تكون نقية مزيان بحال هكا. كتستمر في ديك الطريقة كاملة، كتصايبهم كاملين بحال هكا. كتمسح داك في الكاغيط في الجنب ديالك، كتحط ال carotte papier cuisson حداك بحال هكا، كتقادو مزيان، كديري بحال هكا، ما كيبقاش مازال. ملي كنمسحو بيدي صباعي ما كيبقاش مازال شوكولا بزاف. صافي كندير لهم بحال هكا. une fois كتحطها كتلقاها خاصة حيت اصلا باردين، حيت الا ما كانش البرونيز بارد ما غاديش ولا كرامي بارد ما غاديش تخدم به كيف بغيتي. تستمر بهاد الطريقة هادي تتساليهم كاملين. صافي كديرهم في languette بحال هكا، كيجيكم رائع بزاف. بالنسبة اللي غدير ليه شي décoration بحال هكا بديك الكراميل نيت، كديرو الفوق بحال هكا، وكدير ليه شي الوراق الذهبي بحال هكا لتحت الفوق، اولا شي noisette ولا شي لويزة الفوق. صافي كتخليها بحال هكا، اللي كنقادوهم بحال هكا. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله. نتمنى تستافدوا منه مزيان، واللي ما فهم شي حاجة يقولها ليا. مرحبا بكم. هانتوما بحال هكا كتجي رائعة بزاف. شفتوا كي الكراميل ديالنا كيجي رائع بزاف، وحتى في المذاق راه كيجي، راه ما نقولش لكم ان شاء الله ملي كتجربوه غير ما يتحركش لكم الكراميل. ملي كديروا السكر الجلوكوز حاولوا تردوا ليه البال مزيان، هذاك هو الاهم حاجة. بالنسبة للبرونيز عاوتاني ما تكونش طايبه بزاف، ما نخليهاش تطيب بزاف. يلا نتمنى تستافدوا والنتيجة ديالكم ان شاء الله.